السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو مع وصفة اليوم جديدة، وصفة المبرجة أو البراج بمقاييس مضبوطة مستحيل تخيبك، تجي مع قهوة العصر، مع هذا البرد في الشتاء تصلح. تحبي ديريها كمشروع تنجحك فيه 4000 الحبة، تجي ناجحة في l'affaire ولا 5000. المهم مستحيل يذوقها واحد عندك وما يقولكش ما شاء الله. شوفي معايا، شوفوا ال texture تاعها ما شاء الله، شوفي بيسيها تذوب وحدها في فمك ما شاء الله. هيا نبداو على بركة الله، نبداو في الوصفة. بسم الله، بسم الله على بركة الله. هنايا نبداو في المقادير تاع البراج تاعنا. نحطوا 3 كيلات سميد، راح نكيل كيلي باي حاجة عندك، نفس الكيلات تاع السميد هما الكيلات تاع المارغرين او الزبدة او السمن. مثلا درتي 3 كيلات سميد بهذه، ديري بهم كيله مارغرين مش معمره، كمليها زيت. درك نشوفوا. بسم الله، هكذا واحدة، زوج، وهذه الكيله الثالثة. نحطوا معاهم مغرف صغيرة تاع الملح لكل خبزه، مغرف صغيرة، مغرف صغيرة، هكذا نكونوا ملحناهم مليح. كاين اللي بالمغرف الصغيرة ما تعرفيش، اللي يعرف عليه ميزان. وهنايا شوفوا معايا نفس الكيله اللي كيلت بها السميد كيلت بها المارغرين تاعي، خليتها ناقصه صبع ولا زوج، نكمل تعمار تاعها حتى تعود فيه زيت. شوفوا معايا هكذا تجيني كيله معمره مليح، هكذا يجي البراج تاعك يذوب في الفم. شوفوا هكذا هنا نبداو نبسو فيه مليح بيدنا. شوف لازم تحبكيه مليح حتى يدير الرغوه. البراج تاعك قد ما تحكيه مليح بين يديك قد ما تجيك البراج ناجحة. شوفوا معانا احكي مليح بين يديك هكذا هكذا، باه تدخلي له التبساس مليح مليح. انا نطول في العملية هذه بزاف بزاف، لازم تحكي البراج تاعك مليح هكذا بالقوة اللي فيك، هكذا يدخل له التبساس مليح ويجي طري يذوب وحده هكذا. نخليه يرتاح شوية ونزيد نعاود نحبكو شوية ونبلو بالماء ونخليه يرتاح. هنايا بعد ما بسستها مليح خليتها رتحت شوية، نحيت منها كمية باش نحرش فيها من فوق. هذيك ديما نديروها تحت ومن فوق اخر طبقه ما تجينا مبسه مليح. دركا نديروا l'astuce باش تجينا التحميره تاعها مليحة وتحمر الكل كيف كيف. عندي مغرف صغيرة تاع خميره كيميائية، هذه هي سر التحميره اللي ندوها لنا، هذا هي باش تجيك التحميره تاعها مليحة كاملة كيف كيف. هكذا ونبداو نبلو بالماء دافي هكذا. البراج ما تستعجلش، غادي ندورو فقط، لمي هكذا بلا عجين. شوفوا بالله هكذا هكذا فقط، لمي ما تعجنش، نلموها هكذا نخليوها à côté ونروحو نقرصو الغرس تاعنا هكذا. الغرس تاعي كنت نقيته ووجدته، درت له شوية زبدة، غرس تاع البطانة طري ما شاء الله، عجنته بالزبده ووجدته معايا. درك نقرصو كل وحده à côté ونشوفوا كيف ما نحطوهم كيف كيف. انا عندي معايا هادو ديما نشريهم خشان هكذا، وقصيتهم قد بعضاهم في ثلاثة، واحدة زوج طبقات تاع العجينة وواحدة للغرس. نقرصهم، قرصت العجينة هكذا تسهل لك الخدمة تاعك. نحط طبقه تاع الغرس، عندي sachet تاع طاولة هكذا، هكذا نديرها على شكل مستطيل. يجيوني الطبقات كامل في بعضها. تسهل عليك الخدمة ويجيو الطبقات كل كيف كيف، وتطمني بلي الغرس فيها قد قد كامل كيف كيف. هنايا راح نقرص الطبقة اللي تجي الاولى تاع العجين. كيفاش نديرو لها؟ نحطو معانا هذا الاساس باش تجينا محرشه مبرجه الله الله، وهذا الباقي نحطو من الفوق كقاعدة الخبزة الاخرى من الفوق هكذا. نجيب الخبز تاعي تاع العجين هكذا، صافي تكون الفوق. هكذا هذاك السميد اللي حرشين من تحت هو اللي خليها تطلق معانا. هكذا نخدم ونسوي نحي هذاك اللي خرج معايا تاع الحاج هذا خبيه لاني نحتاجه. ونعاود نقص هكذا. هنايا نجيب الطبقة تاعي تاع الغرس نحطها اللي كنت قرصتها هكذا. هكذا جات سوا. نزيد نجيب الطبقة تاعي الاخرى تاع السميد نزيد نحطها فوق. هنايا بعد ما حطيت الطبقة تاعي الثانية نجي نحرشوها بهذاك السميد اللي خليت ونبداو نقطعو. شوفوا معايا هكذا. يعطينا منظر شباب، تجي محرشه ومحمره هكذا. نعاود هذاك اللي قرصت بيه، نزيدو ضربه خفيفة برك، هي مقرصه واجدة دوكا نقطعو direct باه يمتزج هذاك الحراش فقط. هكذا كملنا نقطعوها وصافي. نحدد البراج تاعي هذا ما نطيشوش، انا ديما نديرو لولادي هكذا ويحبوها. شوفوا زينات على شكل دوائر نطيبه لهم، يهبلوا عليه، كل واحد يقول لي ماما تاعي هكذا يجي شكل مليح. طريقه جديدة تاع البراج. بسم الله. اللي عندها ال moule تاع البراج استخدم ال moule، انا نحب نقطع بالموس. حتى نكملهم كامل. شوفوا معايا كي نقطعو كيفاه تجي ما شاء الله. شوفوا جاية نفس القطر تاع الغرس تاع العجينة ما شاء الله. هكذا نسويو الاسطح تاعنا هكذا. مستحيل ما تنجح لكمش، تبعوا الطريقة هذه وتندموش، ما فيها تعب ما فيها خدمة بزاف. شوفوا ما شاء الله الحبات تاعي كيفاه جاو. هكذا نسويو الاسطح تاعنا الجوانب عفوا. هكذا تجي العجينة تاعك كيما كاينه من التحت كي الفوق، ما تجيكش جهة زايدة جهة ما فيهاش الغرس جهة هكذا، تجي كامل كيف كيف. حتى نكملهم كامل. هنايا حطيت الطاجين تاعي، حطينا الطاجين يسخن، نبداو نطيبو فيهم. ديروا حرارة متوسطه باش يتحرقوش معاكم. هكذا ونبقاو نحركو فيهم باش يجي طايبين كامل كيف كيف. ساعة نطلعوا عليها نشوفوا الا مازالت. شوفوا الله يبارك ديك التحميره زدناه. كملوا مع بعضنا، كملوهم شوفوهم كامل في صحن التقديم ان شاء الله. وما شاء الله جربوها، مستحيل الوصفة تخيبكم، مستحيل تجربها واحدة بالكيفية هذه وتقول لي ما صلحتليش. شوف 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 كيفاه، شوف حتى غايضتني فزدها. إيه ما شاء الله، مرمله مرمله تقولي مقروض. جربوها وان شاء الله تنال اعجابكم يا رب، مستحيل تخيبكم. بقاو على خير، تلاقاو في وصفات اخرى ناجحة باذن الله وبكميات مضبوطة.